السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي نكملو الدرس ديال نوسيون دو لا جيومتري. اليوم عندنا دغوات بيربونديكولير اي باراليل. نكملو نديرو لي بروبريتي دي دغوات. مزيان، عندنا بروبريتي 1. شوفو بروبريتي 1. عندنا بروبريتي 1. عندنا ناخدو هنا واحد لا دغوات، نسميو لا دغوات دي 1. نحاولو نرسمو الموازي ديال هاد لا دغوات. قلنا موازي نديرو واحد النقطة، ناخدو كومبا بركا ونحدد واحد المسافة هنا على هاد المستقيم. شتوها؟ نحددو هاد المسافة هنا ياك، ونمشيو نيشان نحطو الراس ديال البركار هنا باش نرسمو التوازي. ثم غادي ناخدو الفتحة ديال البركار هاد المسافة باش نرسمو مستقيمان. انا حددنا النقطة الثانية، الوغ غادي نواصلو، غادي نربطو بين هاد جوج نقاط باش نحصلو على مستقيم موازي. الوغ غادي نسميو هاد المستقيم دي، عندنا دي دو. غادي ناخدو موازي لدي دو، نرسمو مستقيم موازي لدي دو. نفس الطريقة نحددو واحد النقطة هنايا، وناخدو عندنا المسافة هادي، المسافة من هاد النقطة في هاد المستقيم لهاد النقطة. غادي نجيو نمثلو هنا واحد القوس، ثم ناخدو هاد المسافة هنا لا ديستونس باش نحصلو هنا على نفس المسافة. متفقين؟ وصلنا للنقطة الثانية، غنوصلو بيناتهم. الوغ نسميو هذا دي، هذا هو دي 3. الوغ عندنا اش غنقولو على دي 1 و دي 3. قلنا دي 1 est parallèle، دي 1 راه موازي لدي 2. الوغ اي دي 2 موازي لدي 3، et دي 2 لا droite 2 parallèle à دي 3. اش كيبان لكم؟ دي 1 موازي لدي 2 و دي 2 موازي لدي 3. اش ممكن نقولو هنا؟ يعني الا كان دي 1 موازي لدي 2 فدي 1 موازي حتى دي 3. دونك دي 3 parallèle à دي 1. هاد دي 3 parallèle دي 1. الوغ لا بروبريتي شنو كتقول؟ سي دو droites sont parallèles. Alors toutes parallèles à l'une et parallèle à l'autre. Parallèle à l'autre. Alors
مستقيمان متوازيان، فأي مستقيم موازي لشي مستقيم من هادو، شي مستقيم موازي لهذا ولا موازي لهذا، فهو موازي للمستقيم الآخر. بحال هنايا إلا كان دي 3 موازي لدي 2، فأوتوماتيكمون دي 3 موازي لدي 1. إلا كان مثلا دي 2 موازي دي 1 موازي لدي 2، فأوتوماتيكمون دي 2 موازي لدي 3. تو سامبلومون هذه خاصية. نشوفو لا بروبريتي دو propriété de عندنا في لا بروبريتي دو عندنا واحد مستقيم لا دغوات تي ان، غادي نرسمو موازي ليها. بطبيعة الحال دابا عرفنا الطريقة، نحددو واحد النقطة، حددو واحد المسافة هنا كذلك. حددو هاد المسافة بين النقطة والمستقيم هكا صافي، ونحصلو على النقطة الثانية. متفقين؟ شنو تبان لينا مزيان. الوغ غادي نكملو نربطو هنايا. الوغ هنايا حصلنا على لا دغوات دي 2. هنايا غادي نرسمو مستقيم عمودي على دي 2 دي 3. كيفاش نرسمو؟ نحددو هنا المسافات من هنا لهنا، نحددو 2 نقط هاد المستقيم، نحددو قوس وهنا قوس. نفس الطريقة غنجيو نبدلو غير هنا، فهنا غنرسمو العمودي على دي 2. لاحظوا العمودي على دي 2، العمودي على دي 2 دي 3. لاحظوا معايا هنايا عندنا اون دي 1 باراليل، عندنا دي 1 باراليل ا دي 2 ا دي 2 اي دي 2 هاد دي 2 perpendiculaire à D perpendiculaire à D3. عندنا D2 perpendiculaire à D3. دونك شنو كنستنتجو؟ لاحظوا عندنا D1 en parallèle à D2 et D2 perpendiculaire à D3. إلا كان عندنا هذا D2 كيوازي لينا D1 وعندنا دي 3 عمودي على دي 2، فهاد دي 3 غيكون عمودي حتى على دي 1، حيت هاد دي 1 و دي 2 متوازيين، الوغ غيكون عمودي حتى على دي 1. شنو نقولو هنايا؟ دونك غنستنتجو بلي دي 2 perpendiculaire à D3 pardon D3 perpendiculaire à D1. متفقين؟ إلا كان عندنا بخلاصة هاد لا بروبريتي خاصية اش كتقول لينا؟ إلا كان عندنا مستقيمان متوازيان، عندنا 2 مستقيمات متوازية بحال D1 و D2، وعندنا مستقيم عمودي على واحد منهم، فبطبيعة الحال غادي يكون عمودي حتى على الثاني. هذه هي الخاصية بكل بساطة.
Alors, ces deux droites sont parallèles. Sont parallèles. Ces deux droites sont parallèles. Alors, toutes perpendiculaires à l'une et perpendiculaires à l'autre. مزيان. عندنا هنايا هذه الخاصية رقم جوج. نشوفوا لا بروبريتي numéro 3. ناخذ une autre feuille. Propriété. Je veux la propriété 3. Propriété 3. مزيان. La propriété 3 عندي par exemple deux نشوفوا عندنا par exemple une droite T1 وغادي نرسم نحط جوج نقاط على لا droite باش نرسمو مستقيم عمودي عليه. متفقين؟ رسمنا العمودي عليه دي دو. غادي نرسمو مستقيم اخر عمودي عليه على دي 1. Alors maintenant on a D1 perpendiculaire عمودي على D2 مزيان. غادي نرسمو الآن لو باراليل ديال D2. نحدد واحد النقطة نحافظو على الفتحانة ديال جوج نقاط باش نحصلو على نقطة، ثم غنعبرو هاد المسافة باش ننشئو D3 يكون باراليل لينا على D2. الوغ نشأنا D3. شنو غنقولو على D3؟ اي D2 parallèle à D3. هنا شكون كيبان لينا؟ عندنا D2 perpendiculaire D1 perpendiculaire à D2 et D2 parallèle à D3. alors دابا العلاقة بين D3 و D2 شنو هي؟ c'est perpendiculaire. donc D1 est perpendiculaire à D3. إلا كان عندي مستقيم
عمودي على مستقيم ومستقيم موازي، عندنا المستقيم آخر. نعاودو نبسطو. إلا كان عندي مستقيمان متعامدان فكل موازي المستقيم منهم فهو عمودي على الآخر. مثال، عندنا مستقيمان متعامدان هما دي ان و دي تخوا، وواحد فيهم اللي هو دي دو عنده الموازي ديالو، الوغ اوتوماتيكمون هذا الموازي فغيكون عمودي على المستقيم الاول. متفقين؟ الوغ لا بروبريتي دي si deux droites sont perpendiculaires alors toutes parallèles à l'une hyperpendiculaire à l'autre. متفقين؟ غادي نشوفوا الآن la dernière propriété, la propriété 4. Propriété 4. Propriété 4. Par exemple, une droite D1. D1 غادي نرسمو الباراليل ديالها، العمودي ديالها لا droite perpendiculaire. غنحاولو نديرو بهاد الطريقة بالمثلث. متفقين؟ بليكير عندنا زاوية قائمة، نحددو زاوية قائمة. كذلك من هنا حددنا زاوية قائمة، نحاولو هنا نمددو لا ضغط. وببساطة باش نرسمو بسرعة مستقيما متعامدا نقدرو نستعملو ليكير مثلث. الوغ نسميو هذا، غادي نرسمو العمودي عليه زاوية قائمة. إذا غادي نكملو عمودي عليه. الوغ دي ان نسميو هذا دي دو، لا دغوات دي تخوا. مزيان، لاحظوا معايا هنا on a D1 perpendiculaire à D3. D1 عمودي على D3. مزيان. اي D2 هاد D2 كذلك perpendiculaire à D3. شنو كنستنتجو؟ دونك لاحظوا معايا D1 عمودي على D3 و D2 عمودي على D3. الوغ هاد لي دو دغوات، هاد المستقيمين بجوج متعامدين على نفس المستقيم. اش كنقولوا؟ الا كانوا عندنا جوج ديال لي دغوات متعامدين على نفس المستقيم فهما متوازيان. دونك دي ان يوازي باراليل ا دي دو. متفقين؟ خاصية هنا كتقول باللي إلا كانوا عندنا جوج ديال المستقيمات متعامدين على نفس المستقيم اللي هو دي تخوا فهما غيكونوا متوازيين. فهاد المستقيمان غيكونوا
متوازيين بيناتهم. Si deux droites sont perpendiculaires à une même droite, alors ils sont parallèles. Alors ils sont parallèles. مزيان. خلاصة القول أنه هاد المستقيمات بجوج، إذا كانوا جوج مستقيمات متعامدين عموديين على نفس المستقيم، هذا وهذا عموديين على دي 3، فهما بالنسبة لبعضياتهم كيكونوا متوازيين. متفقين؟ غادي نكونوا نهينا لا فيديو، نتلاقاو في لا فيديو الجاي ان شاء الله، ونكملوا التمارين ولي زابليكاسيون ديال لو كور ديالنا. الى اللقاء.